السلام عليكم متابعين ديالنا الهمزات بالعرم على قناة عقار ماروك. اليوم ما شاء الله كما كتشوفوا معنا هذا المنزل الرائع بالضو بالماء بكل شيء ديالو، والمساحة كبيرة تبارك الله كما كتشوفوا، راه مصبوغه مزلجه همزه غير الخوت ديالنا، وراه فيها السفلي والفوقي، شي حاجة اللي مبرعه وسط السكن وسط كل شيء. وكما كتشوفوا الخوت ديالنا حنا راه دائما كنركزوا لكم على همزات، وزائد الدار تبارك الله اللي فيها 100 متر مساحة 100 متر، وشحال الثمن؟ 8 ديال المليون. كما سمعتي غتشري منزل مستقل ديالك بوحدك ب 8 المليون على قناة عقار ماروك. حنا دائما كنركزوا لكم على همزات، وزائد كنبارطاجيو لكم حتى العقارات اللي كيسواو الثمن ديالهم هو هذاك، ولا متوسط ولا كيكون التخفيض، كلشي كنبارطاجيو في القناة. وكنخليو هذا الرقم اللي خاص فقط بالاعلانات. الاخوان اللي عندهم عقارات البيع، عندك منزل، شقه، ارض، فيلا، محل تجاري، عمارة، مزرعة في اي مدينة من طنجه للقويره، ما عليك غير تصيفط لي الفيديو ولا الصور مع المعلومات، وانا بالدور ديالي ندوزها لك في القناة. كنبارطاجيو جميع مدن المغرب. وللتذكير رقم ما فيهش تليفون، عفوا ما فيهش تليفون، فيه غير الواتساب. اللي عنده شي حاجة يبارطاجيها لي عبر الواتساب وندوزها له في القناة كما كان الثمن ديالها. كنبارطاجيو كلشي الخوت ديالنا، واخا كما قلت لك كنتي في المغرب واخا خارج وطن المغرب، يكون عندك الصور ولا الفيديو. على بركة الله نكملوا لكم معلومات. هذه هي الدار. في نفس الوقت كتشوفوا معنا السفلي والفوقي، هذا اللي كتشوفوا الفوق راه ديال الفوقي الاخوان ديالنا، والدار مصبوغه مزلجه كاملة من التحت للفوق، يعني ما فيهاش شي اصلاح. هذه كوزينه كاينه لتحت الخول ديالنا، مزوده بالبلاكارات لتحت والفوق. المهم داكشي نقيقي الاخوان ديالنا. الدار جوج واجهات مشمسه مهويه، وسط السكن حداها الديور، الحوانت، المساجد، داكشي غتحتاج في اليوم ديالك كلشي غيكون قريب ليك. وكنشكر الناس اللي كتشجعنا في القناة بالبداية، كتكليكي على like، كنشكركم من كل قلبي والله العظيم الا راكم عزازين الخوت ديالي، كتزيدوا تحفزوني نعطي اكثر في القناة. وكنشكر عاود الناس اللي كتبيع عقارات ديالهم وكتواصل معنا، والناس عاود ما كنعرفوهمش ما كيعرفونا كيشريو وكيتواصلوا معنا عبر الرقم ديال الاعلانات. الله يحفظكم الخوت ديالنا. بعض الناس هكا راه كيبيعوا ما كيعقلوش علينا، المهم خصكم تخبرونا بعدا باش نعرفوا باللي حتى العقار تباع، باش الا دخل عندنا شي واحد عن طريق الاعلانات غنقولوا ليه باللي الدار تباعت. راه بعض الناس الله يهديهم وصافي. المهم هادشي اللي بغيت نوصل لكم. فانا راه بكل شفافية كنبارطاجي لكم فقط، انا عاود راه ما عنديش دخل في البيعة وشريه، انا راه كنبارطاجي فقط، يعني دائما نتوما في ارض الواقع تعاملوا قانونيا الخوت، حيت انا كنبارطاجيو فقط كما قلنا لكم. هاد الدار هادي راه فيها 84 متر، الدار جديدة السفلي والفوقي، وسط السكن وسط الديور، فيها الماء فيها كلشي الاخوان ديالنا. جات لينا الجهة ديال الشاطئ ديال سيدي رحال، النواحي ديال الدار البيضاء، الطريق ديال الدار البيضاء. دابا على بركة الله كتشوفوا معنا السطح الفوقاني. بالنسبة للثمن ديال هذه الخوت ديالنا راه همزه، ملي كنقول لكم همزه راه همزه، طالبين فيها 45 مليون، سبقناها لكم هي الاولى. ودائما في العنوان راه كنكتبوا لكم عقار اللي كيكون رخيص، باش هكا بعض الناس راه كيهزوا شي حاجة غلط كيقول لك راه كتبتي هذه كتبتي هذه. الخوت ديالنا راه كلشي واضح، راه حنا دائما كنكتبوا لكم عقار اللي كيكون رخيص. فهذه 45 مليون، والعقار ديال 8 مليون ديال 100 متر دابا غادي ننتقلوا ليها. راه كاينين الناس اللي ما قادينش الله يحسن عاون، ما قادينش على الدار ديال 45 مليون، على داكشي كنكتب لهم العقار اللي كيكون عندنا رخيص، باش هكا تعرفوا باللي معنا عقار رخيص. سبقنا لكم هذه. دابا حنا انتقلنا للمنزل ديال 8 المليون، هو هذا اللي كتشوفوا معنا، دار مستقلة والمساحة 100 متر، فيها الضوء فيها الماء فيها كلشي، غادي تشوفوها بجميع الزوايا ديالها. راه معنا الصور ومعنا الفيديو باش يكون عندكم كلشي واضح الخوت ديالنا. وكما قلنا لكم دائما تعاملوا قانونيا، يعني حنا غير مسؤولين على شي حاجة، حنا راه كنبارطاجيو فقط. هذه هي الدار قريبه للمرافق، اجي وسكن، كاين الديور تماك، الحوانت عندها واحد البليصه هذه اللي كتشوفوا الخوت ديالنا كاينه على برا، تقدر تجلس فيها، تقدر تنشر فيها، دير فيها اللي بغيتي، فهي راه مستقلة، يعني راه عندك الفوق ديالك الهواء ديالك، يعني ماشي يعني شقه ولا شي حاجة، باش تعرفوا هذه النقطة هذه. هذه هي الدار كما كتشوفوا، الصور واضحين، هذه هي البلاصة معريه الفوق ما تبارك الله، يعني كتضرب تماك الشمس، دير كلشي تما بلا ما تحتاج للسطح الاخوان ديالنا. الدوش عزكم والله. دابا شوية غيبان لكم شوية ديال الفيديو. راه كتحتوي الدار على جوج بيوت، واحد بيته صغيرة وسط الدار والصالون وكوزينه والدوش عزكم الله. هي هذه الدار كما كتشوفوا نقية وتبارك الله، راه خاصها غير شوية د الاصلاح هكا، تزلجوها شوية وشوية الصباغه راه غتبان لك دار واعرة الخوت ديالنا. راه 100 متر تبارك الله كما كتشوفوا. فالكوزينه راه مزلجه كما كيبان لكم هنايا في الصور، كما كتشوفوا دار نقية تبارك الله. الموقع ديالها هي النواحي ديال مدينة الجديدة في سيدي بونعيم. انا راه دائما الاخوان ديالنا اللي كيكتبوا لي في commentaire بغيت دار فلاني بغيت دار فلاني، اخوان ديالنا انا راه ما كنختارش المدن ولا شي حاجة، اللي جات ليا اللي تصيفطات ليا راه كنبارطاجي ليكم. راه كما كتعرفوا كيصيفطوا لينا الناس، ها هو شوية الفيديو، كيصيفطوا لينا الناس عاديين، كيصيفطوا لينا اصحاب العقارات، كيصيفطوا لينا وسطاء، كيصيفطوا لينا الناس اللي كيكونوا مكلفين. يعني كل مرة من كيجي لنا فيديو وحنا راه كما كنختاروش المدن، خاصك تتبع معنا الفيديو راه ما تخسر والو، يعني 5 6 دقائق في الفيديو تفرج فيه تاخذ فكرة. هذه غرفة النوم كما كتشوفوا، شوفوا شوية الفيديو الخوت ديالنا. ايوا هذه هي الدار اللي كانت معنا ب 8 المليون، راه كلشي واضح. يعني الناس اللي ما كيشوفوش الفيديو كامل، عقار الاول واحد راه 45 مليون 84 متر الجهة ديال الدار البيضاء. هذه الثانية في النواحي ديال مدينة الجديدة ب 8 المليون، ها هي واضحة. كنظن وضحنا لكم جوج ديال العقارات بجميع المعلومات والتفاصيل ديالهم. واللي وصل معنا حتى لدابا ما ينساش يشترك في القناة. علاش كنقول لكم اشتركوا في القناة؟ راه باش هكا يوصل لكم الجديد، راه كتفلتوا شي همزات، كيكونوا شي فيديوهات مهمين ما كتشوفوهمش الخوت. اشترك في القناة وضغط على زر الجرس باش هكا توصل بالجديد. فهذه هي ديال 8 المليون، الرقم ديال الاستفسار هو هذاك. اجي دابا معنا ننتقلوا الى عقار رقم 3. الاخوان ديالنا جبنا لكم دار رائعة، ما نحتاجش نشكر لكم هاد الدار هذه اللي جبنا لكم. الدار كتحتوي على السفلي rez-de-chaussée، يعني مضاليه مصبوغه مزلجه مقبصه مرخمه، تدخل وسكن ما تصلح حتى حاجة. زائد الطبق الثاني deuxième étage هو اللي كتشوفوه هنايا، دار حره يعني مستقلة، دار مستقلة وسط السكن. هاد الديور راه كيبانوا لكم من تماك، فيها الضوء فيها الماء فيها كلشي، بالوراق ديالها بالقوانين ديالها بكلشي. موقع زوين، واحد المدينة بزاف ديال الاخوان كيطلبوا لي عقارات تماك. هذا هو premier étage اللي كتشوفوا معنا، وزائد فيها حتى ال troisième اللي واقف على الضاله، يعني راه عندك الحق تزيد تسقفوا من الفوق كما كتشوفوا. دار نقية بالضو ديالها بالماء ديالها بكل شيء. المساحة ديالها تبارك الله راه كبيرة، يعني المساحة ديالها فيها كذلك 84 متر كما كتشوفوا. راه تقدر عاود تخرج منها لتحت في السفلي حتى الكراج. راه يلاه معنا كتشوفوا معنا الطبق الفوقاني، بدينا لكم بالطبق الفوقاني premier étage اللي صوروا لينا. بقاو معنا باش تكتشفوا حتى الطبق التحتاني السفلي الاخوان ديالنا. الدرجات في موقع استراتيجي، الحوانت، السوق، الطاكسيات، المسجد، المدارس، داكشي كامل اللي غتحتاج في اليوم ديالك ما تهزش، غيكون قريب ليك. دار نقية، موالين الدار راه زادوا صلحوا فيها، يعني صبغوها زلجوها بكل شيء ديالها، يعني راه ما تصلح ما دير حتى حاجة. تفاهم مع صاحب العقار وخذ السوار ديالك ودخل تسكن. خليكم تكتشفوا شوية العقار على خاطركم، وراه مازال كما قلنا لكم كاين معنا الطبق السفلي غادي تكتشفوه معنا كل شيء هنايا بجميع الزوايا ديالها. على بركة الله دابا راه شفتوا معنا premier étage. غادي تشوفوا معنا الطبق السفلي، غيهودوا يصوروا لينا من التحت باش تشوفوها من التحت. هاد الدار هادي الخوت ديالنا باش نقول لكم واحد الفكرة اللي واعرة في هاد الدار هادي اللي زوينة، راه ماشي للسكن وصافي، راه تقدر تسكن الفوق في premier étage. هذا هو الطبق السفلي اللي غتشوفوا معنا دابا. تقدر تسكن في premier وتكري لتحت، يعني غيكون عليك مدخول، يعني غيكون عندك مدخول اضافي حول هاد الدار هادي. مشروع والبلاصه تماك راه مطلوبه للكرا، راه تقدر تكريها للناس، يعني الاخوان ديالنا العائلية كما كتشوفوا. وزائد الا بغيتي حاجة اخرى زوينة وواعره راه تقدر ديك ال troisième، يعني كاين السفلي وكاين premier وكاين deuxième. ديك deuxième الطبق الفوقاني كاع اللي فوق premier هذاك اللي تقدروا تصلحوها الخوت ديالنا، ديروا فيها واحد الدويره كنعطي غير فكرة وصافي، وتبقى ليك premier و deuxième جوج ديور، غيبقاو ليك جوج ديور، جوج بحال جوج appartements غيبقاو ليك، يعني راه دار مستقلة كلشي ديالك، غتكريهم بجوج، غيكون عندك جوج مداخل الاخوان ديالنا. هذه واعرة هذه الفكرة، وهاد البلاصة هذه كما قلنا لكم راه مطلوبه للكرا، كما كتشوفوا راه مصلوحه مزيان، موقع استراتيجي قريبه لكلشي. فبالنسبه للموقع ديالها الخوت ديالنا ديال هاد الدار، راه جات لينا في مدينة العيون، الصحراء المغربيه، العيون الساقيه الحمراء، في التجزئة حي 84. هذا هو الموقع ديالها. البلاصة الثمن طالبين 70، نتمنى ان شاء الله قابل للتفاوض. البلاصة بالضبط bloc C، هذا هو الموقع ديالها. حنا راه غنخلي لكم رقم صاحب العقار. الثمن ديالها راه جد مناسب، راه كيسواو تما اكثر، راه هاد الثمن عاد كيقول صاحب العقار قابل للتفاوض. حنا غنخلي لكم رقم صاحب العقار، هو كيبان لكم هنايا، تقدروا تتواصلوا معاه وتمشيو تشوفوا الدار في عين المكان. حتى لدابا الخوت ديالنا العزاز كنظن وضحنا لكم جميع المعلومات والتفاصيل حول ثلاثة ديال العقارات. دابا ما علينا الا نودعكم، تلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.